بكم يا أصدقائي، اليوم جيناكم فيديو جديد. اليوم الفيديو راح أعلمكم كيف تسووا قرية قرويين من ثلج. نضغط play، نصنع create جديد. ما في mod، نحطها easy. تفوتوا على هذا الرقم الخاص، فنكتب الرقم الخاص تاع قرية القرويين واللي هو ناقص 1760 2867. تالي نكبس create. هلا بنصنع create يا شباب. يلا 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 يا أخي، شو سنة؟ ليش أخيرا هون كنت شفت يا شباب، هون ثلج، ولا هناك رح نلاقي قرية الجليدية. طبعا قرية الثلجية تعيد مع القرويين. أرجيكم بعض البيوت، في بيوت ثلج، في بيوت جليد، في بيوت خشب. نبدأ أول بيت هون، هذا البيت الجديدة، نفتحه. هون تخت أزرق، وهون هيدا الضوء العادي. هون بيت ثلجي، كل بيوت ثلجية نفس الشي، بيكون في تخت أبيض وهون كرسيتين مش معاهم طاولة. ونفوت نشوف البيوت الخشبية. بيوت خشبية منوعة. هون مثلا في تخت، فرن، صندوق. تعال نشوف شوي بالصندوق. oh my God، حلو. تعال نشوف البيت الخشبات، تعال نشوف مثلا هون في فرن من هذا، طاق كرسيتين بس ما موجود طاولة. من الباب no لسه ما فتحت الباب. هون في هاي آلة الصيام بتدرب عليها، وهدول حلو انطبق. هون بيت تلج نفس هداك، يعني نفسه. بيت تلج مفتوح، هذا البيت الثلجي ما نفس هداك. هاد في فرن وكرسيتين حلو، خط أبيض. تعالوا نروح نشوف هذاك البيت هناك. هذاك البيت يمكن فيه فرن، ما بعرف، تعال نشوف. لا هون في كرستين و اعتقد هون حظيرة غنم على ما اعتقد، كأنه في غنم جوا. اوه في فرن هذا حلو، في غنم كأنه ايه غنمتين. هلا بقى هدول البيتين تعال نشوف. هون هون في مزرعة جزر طبعا يا شباب مثل ما انتم شايفين. بيت جديد، تعال تعال نشوف فوتو. حلو، في فرن تقطيع حلو حلو. بيوت قرية حلوة جميلة جدا. هون وين الباب يكون؟ شو هذا بير يعني مثلا؟ بجوز. افتح. oh my God، شو في؟ فاضيين شكلهم هون دول. حمام او ابصر شو يحطوا، ابصر شو بحطوا البان. هلا خلينا نطير لفوق، اقلع وبط. لا ما من هون الباب. شو قصتي مع الباب؟ انا دايما بتخبط. زال هون. هون فينا نقول حلو تسوي اسأل صناعة أدوية. افتح هون الباب. خلينا نعمل قروي. لحظة وكسرت التخت للأسف. هون مزرعة قمح، مثل قبل شوي شفنا مزرعة جزر. هيك هون حلو. هون مزرعة شو؟ هون هي مزرعة فجل على ما أعتقد، أيوة فجل. هون هذا مثل شو هذا؟ ما فهمت. ابصر شو هذا. يعني نقول يمكن بير، يا خلص خلينا نعتبره بير. وهذاك يمكن بير تاني. yep بير تاني. وهيك طبعا يا شباب بكون طلعنا قرية قرويين. وهلا انا ما بدي ال create. ما احتاج هذا ال crate، عندي crateات كتير. بعدين بصير اخذ crateات، ما لكم crateات كتير عندي، عشان هيك راح احذف هذا ال crate وبعلمكم كيف طريقة تحذفوا فيها ال crate. طبعا هو يا شباب الحذف ال crate طريقة كتير بسيطة وسهلة. بس انا هذا ال crate بدي احذفه، احفظه تحته هذا وهو هيكو. وين صار؟ هيكو. هذا ال crate بدي احذفه، بضغط هون على اعدادات يعني لانه متواجد، بنزل تحت اخر شي بكبس delete، delete world، بكبس delete. حسب ال crate يا شباب صاروا 17، كان 18. وهيك يا شباب بكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. اللقاء.